Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, nous allons voir la conjugaison des verbes pronominaux au passé composé. اليوم غنشوفوا كيفاش نصرفوا الأفعال الضميرية في الماضي المركب. لكن قبل ما نبداو ما فيها بس نذكروا بالمفهوم ديال الأفعال الضميرية. alors الأفعال الضميرية أو الفعل الضميري هو داك الفعل اللي تيكون مسبوق بأن برونون تيتسمى ان برونون ريفليشي في الانفينيتيف. يعني في الحالة الطبيعية ديال الفعل قبل ما يتصرف إلا كان مسبوق بسو اللي هي اس او فتيعطينا ان فيرب برونومينال أو لا فعل ضميري بحكم أنه سو سي ان برونون ريفليشي. هذا من جهة ثانية لو باسي كومبوزي هو الماضي المركب. علاش سميناه الماضي المركب؟ لأنه يسو كومبوز d'un auxiliaire être ou avoir plus le participe passé du verbe conjugué. هذا واحد الماضي اللي تنستعمل معاه ou l'auxiliaire être ou avoir plus le verbe في الحالة ديال le participe passé ديالو. كاينين افعال في اللغه الفرنسيه اللي تيتصرفوا لنا دائما مع لوكسيليير افوار في لو باسي كومبوزي، ما يمكنش يتصرفوا مع اتر مع لوكسيليير اتر، والعكس صحيح. لكن اللي خصنا نعرفوا انه لي فيرب برونومينو دائما تيتصرفوا مع لوكسيليير اتر، رغم انه هاد الافعال في الحالة الطبيعية ديالهم ربما كانوا تيتصرفوا مع ولا ربما تيتصرفوا دائما مع الأفعال مع l'auxiliaire avoir au passé composé. إلا خدينا لو فيرب laver نحيدو سو اللي هو لو برونون ريفليشي، نخليو غير لو فيرب laver. إذا صرفتو في لو passé composé فهو تيعطيني j'ai lavé la voiture. هنايا تنقولوا بانه هذا الفعل تيتصرف لنا مع l'auxiliaire avoir ou plus le participe passé du verbe اللي هو laver, j'ai lavé. اما فاش ضفت له ce اللي هو un pronom réfléchi ولا لنا un verbe pronominal فهو اوتوماتيكمون تيتصرف مع l'auxiliaire être. هذا يعني انه في ليتا نورمال ديال الافعال، في الافعال العاديه باش ما تيكونوش مسبوقين بالضمائر اللي هي الضمير لو برونون ريفليشي، فهما يقدروا يتصرفوا مع لو فيرب لوكسيليير افوار. ولكن فاش نضيفوا لهم لو برونون ريفليشي وتيوليو لنا دي فيرب برونومينو فهما اوتوماتيكمون تيتصرفوا دائما مع l'auxiliaire être au passé composé. لهذا تنقولوا au passé composé on utilise être comme verbe auxiliaire، يعني دائما تنستعمل مع les verbes pronominaux au passé composé اللي هو الماضي المركب تنستعمل l'auxiliaire être، وبالتالي تيكون عندي le sujet اللي هو الفاعل plus le pronom réfléchi اللي هو me, te, ce, nous, vous, ce plus l'auxiliaire être plus le participe passé. وبالتالي تنقولوا je me suis lavé, tu t'es lavé, il, elle, on s'est lavé, nous nous sommes lavés, vous vous êtes lavés, ils, elles se sont lavés. ملحوظة إلا لاحظتوا معايا كاين واحد لو اس هذا يعني انه الافعال الضميريه او جميع الافعال اللي تتصرف لنا مع لوكسيليير اتر او باسي كومبوزي دائما il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. Je répète, جميع الافعال tous les verbes جميع الافعال qui se conjuguent, les تتصرفوا مع l'auxiliaire qui se conjugue avec l'auxiliaire être au passé composé, les تتصرفوا مع l'auxiliaire être au passé composé، فهاد الافعال يساكورد يعني تيتوافقوا من ناحيه ديال العدد ومن ناحيه ديال لو جونغ اي لو نومبر. باش نقولوا لو جونغ هو واش فيمينان ولا ماسكولين، مؤنث مذكر، او لا لو نومبر واش هو سينغولير او لا بلوريال.
فاش نقولوا je me suis lavé فاوتوماتيكمون تنتكلم على الذكر الا كان ما كانش الاو، ولا كانت الانثى اللي تتكلم انا اغتسل مثلا انا اغتسلت تنضيف لها لو او comme marque du féminin لانه الاو هو العلامه ديال التانيث. اذا كانت البنت اللي تتكلم تنضيفوا لها الاو. كذلك بالنسبه tu t'es lavé اغتسلتي تنضيف الاو. il s'est lavé automatiquement il مذكر دونك ما تنضيفوش لو او. بالنسبه ال عفوا 100% مؤنث دونك تنضيفوا لها الاو. بالنسبه لون سي لافي او اكسون اكسون ايغو. وبالنسبه للاناث تنضيفوا لو او. بالنسبه لنو سوم الوغ كيف ما لاحظتوا معايا هنا تنتكلموا على المفرد. اما بالنسبه للجمع لو بلوريال فنو اوتوماتيكمون تيكون لو اس لان لو اس هو لا مارك دو بلوريال. وإلا كنا مجموعه من النساء اللي اغتسلنا تنقولوا نو سوم لافي تنضيفوا لو او ديال التانيث ولو اس اوبليغاتوارمون تنزيدوها لانها هي علامه ديال لو بلوريال لانه نو ما تيكونش غير شخص واحد. يعني الا كان اكثر من شخص فاوتوماتيكمون تنتفكر انني ندير لو اس. بالنسبه لفو حتى هي لو بلوريال اوتوماتيكمون تنضيف لو اس. وبالنسبه لافي فهي تنستعمل لو او الا كانت مؤنثه. بالنسبه لإلس و إلس se sont lavés automatiquement ils تنعرفوها بانها مذكر تنستعمل معها غير او اكسون ايغو اس. و else بالنسبه للانثى او هن تنستعمل معها او اكسون ايغو او اي اس دو بلوريال. بالنسبه الاس دو فو الا كنت نتكلم بحكم انه في اللغه الفرنسيه تنقولوا بانه اون توتوا اي اون فوفوا. يعني الا كان شي شخص كان امامي شخص واحد مخاطب تنقولوا تو. اما الا كان واحد الشخص اللي تنحترمه لاعلى مني مرتبه وقيمه وعمرا تنقولوا له فو. يعني فو باريسبي يعني حيت هي بحال الا تنحترموه تنقولوا له فو. تنقولوا له سيل فو بلي فو بوفي. دائما تنصرفوه مع فو. لهذا الا كنت نتكلم مع شخص واحد رغم انني تنحترمه وتنستعمل معاه فو فما تنضيفلوش لو اس لانه تنعرفوا بانه شخص واحد. اما اذا كانوا مجموعه ديال الناس اللي تنخاطبهم قدامي مجموعه ديال الناس فاوتوماتيكمون تنزيدوا لو اس بحكم انه 100% راهم بليزيور دونك سي لو بلوريال. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم كخلاصه. اللي خصكم تعرفوا انه لي فيرب برونومينو هما الافعال اللي تنلقاوهم مسبوقين بالضمير اللي هو ريفليشي تسمى ان برونوم ريفليشي اللي هو سو. كو سوا هذا الفعل تنتمي للمجموعه الاولى او الثانيه او الثالثه فهو تيكون عنده نفس التصريف ديال الفعل تيكون مصرف بنفس الطريقه ديال المجموعه اللي تنتمي لها غير انه يشترط في هاد الافعال انه دائما تيتصرفوا مع لوكسيليير اتر. اذا كانوا تيتصرفوا في الحاله الطبيعيه ديالهم مع لوكسيليير افوار ففاش نضيفوا لو برونون ريفليشي وتيولي لنا هذاك الفعل ان فيرب برونومينال فاوتوماتيكمون تنصرفوا مع لوكسيليير اتر. ملحوظه الا واخا تنضيفوا له l'auxiliaire être ولا تنصرفوا مع l'auxiliaire être فلي terminaisons ديال لو participe passé ما تيتبدلوش. مثلا الا قلت je me suis j'ai mordu هي انني انا عضيت شي واحد مثلا عضيته تنقول j'ai mordu quelqu'un. ولكن الا انا عضيت نفسي تنقول je me suis mordu je me suis mordu. لاحظتوا معايا بانه عندنا نفس الفعل الاول تصرف مع لوكسيليير افوار والثاني اللي هو بحكم انه ان فيرب برونومينال تصرف مع لوكسيليير اتر غير انه لا تيرمينيزون ما تبدلاتش بحكم انه لو فيرب لي فيرب دو ترويزيام جروب ولا دو ترويزيام جروب ما تيتبدلوش. يعني الا كانوا تنتهيو باي غيتصرفوا مع اي. الا كانوا نكونوا مع او يعني موردو جي موردو ولا جو مو سوي موردو لاحظتوا بانه لا تيرمينيزون ما تبدلاتش ديال لو بارتيسيب باسي غير هو لوكسيليير اللي بدلناه لانه كقاعده عامه
دائما لي فيرب برونومينو تنصرفوهم مع لوكسيليير اتر. هذا هو الدرس ديال اليوم، تنتمنى يكون مفهوم والى اللقاء. ابيانتو.